السلام عليكم بنات. اليوم راح ندير معاكم الغسيل تاع الفوندون ان شوكولا، ان كولون ان شوكولا، يعني ديال عشاق الشوكولا، وشكون اللي ما يحبش الشوكولا. في هاد لا غوسيت نسي نمد لكم لي ميزور المقادير بالغرام، ونمد لكم لي ميزور ب صادير اللي ما عندهاش ميزان تقدر ديرها، ما فيش مشكل. داكوغ. نسحقوا بروميي مع الاول نسحقوا 120 غرام دو شوكولا نوار. على بالنا بليك شوكولا نوار خيروا اللي حبيتو، الا تديو ماكسون امباساد اللي حبيتو يعني. فوالا كيما قلت لكم نسحقوا 100 غرام 120 غرام دو شوكولا نوار. 120 غرام دو شوكولا نوار عندنا هاديه بلس، شوفوا شحال زدت 1 2 3 4 4 تاع ماكسون اولي. دونك درت شوكولا نوار اللي شوفي يجيه بزاف قاصح لو شوكولا نوار يقدر يوتيليزي شوكولا اولي. بون انا تبعت لا غوسيت، بدلت بها برك، دخلت لها شويه شوكولا اولي، جي يوتيليزي لو شوكولا اولي تاع ماكسون. داكوغ. كانوا عندي بنت بنتي شرات لي هذه، وهذه كانت عندي ديجا. دونك 120 غرام سي هاديه بلس 1 2 3 4 ابوبري. خليت لكم هكا باش اللي ما عندهاش ميزان البو لا رياليزي تقدر ديرها في الدار، ما فيش مشكل. بلس هادو دوك كاع عندك نسي ندوبوهم دون اون كاسرول، نسبقو بهم باسكو لازم يبردوا شويه. داكوغ. دونك هادو هدايا Bon, on aurait pu utiliser هذيك l'ambassadeur l'autre noir. اللي عندكم يعني تقدر ما تتقاملكمش بماكسون، ما تتقاملكمش بزاف. داكوغ. هادي برك كي تبعتو حد صغير على بالك يطبعولو لو بلو شير. فوالا اي سي دو لا بون كاليتي. دونك نوتيليزي بيان هاد لو شوكولا. دونك 120 غرام تاع شوكولا نوار. واش نزيدو لهاد 120 غرام تاع شوكولا نوار؟ نديرو له 130 غرام هادية. سكي بيان فيها هادوك لي غرادياسيون هادوك نقدروا نحسبوا ابوبري. دونك علاش قلت لكم هادي سي رياليزابل ميم اللي ما عندهاش ميزان، يعني هي مليحه من الاحسن ميزان. ام يتباعوا دركا تاع هادوك 60000 100 غرام 120 130 غرام. دونك ابوبري نديرو لو تري تاعنا هنايا. On va voir est-ce que c'est vrai هاد les graduations. Voilà, on va prendre cette partie de هاد المورسو وناخدو نزيدو شويه، راهي شويه ناقصه. خواتاتي نقص لها غير ان تو بتي بو. داكوغ. راهي 130 غرام ابوبري. غادي نخليوها بهذيك. اونتر طون نسبق هذه باش نخليوها تبرد باش نقول لكم هي الحاجه الاولى اللي لازم نسبقوا فيها. هادي ندوبوها سور فو تري دو. فوالا عندك 130 غرام تاع ندوبوها سور فو تري دو. L'essentiel, on va préparer les bonbons au chocolat. هاد les bonbons au chocolat, ça parle de quoi? انا هادي عطاها لي ان باتيسيي، ما نكذبش عليكم هاد لا ريسيت وكان كنت جربتها ديجا سيتي اكسترا. دونك لي بونبون au chocolat تسحقي شويه با ترو تاع نوزنها جوست بور فوار. سي 1 2 3 4 5 6 7 8 تاع شوكولا. داكوغ. نوزنهم ابوبري ونقول لكم سي ابوبري 50 غرام تاع شوكولا. داكوغ. ندوبوهم شويه باش نخلطوهم بشويه حليب. هاديه لا كريم ليكيد، يا حليب يا لا كريم ليكيد، هي دو بريفيرونس هادي باش سي اون غاناش او شوكولا. معليش هنايا ندير 50 غرام. 50 غرام شحال يجينا؟ طون بور طون. Alors
لهاد هنا كاين ابوبري 50 غرام دو شوكولا اللي حنستعملوا لها نستعملوا لها. دوك شوفوا نحسب لكم بلا كويير باش تجيكم سهله ومعاك تفهموا. 1 2 3 سي 4 كويير 4 كويير تاع لو لا كريم ليكيد. داكوغ بيان سور هاد توجدوهم لافيل وتحطوهم في الكونجيلاتور. فوالا ندوبو مليح هذاك الشوكولا نخليوه يبرد شويه وزالي كومبري. فوالا هادو دابت هاو هذاك لو شوكولا دوبناه سور فو دو نخليوه يبرد شويه. اونتر طون فا بريباري اوتر شوز. نعاودو نبيو ديك لا غاناش والشوكولا. داكوغ هنايا البنات راني زدت اون 5 كويير تاع لا كريم لهاديك لا غاناش ونعمروا هاد لي مول اون سيليكون ولا واش عندكم في الدار. داكوغ هاوي شتو هذيك لا بتيت كونتيتي هذاك شويه تاع 50 غرام تاع نحسب لكم شحال بالحبه شحال 8 حبات تاع شوكولا. استعملت ماكسون هذا نخليوه في الكونجيلاتور بوندون كاع اون نوي. فوالا دوكا واش مازالنا عندنا هدايا رانا خليناه يبرد. داكوغ صافا بدا يبرد شويه خليوه يبرد. اونتر طون اون فا بريباري كوا اون فا بريباري باش حنخلطوا لي زانغريديون تاعنا. واش نسحق 2 زو. داكوغ نسحق 2 حبات بيض ونسحق 100 غرام تاع السكر. هاي ليك تاع 100 غرام تاع السكر شحال تجيك. هذا كاس تاع لا موطارد غير صبع. دونك سا غير صبع سي لارجومون سوفيزون. فوالا فوالا دونك هذا بون هذا ما يسحقش يطلع بزاف نخلطوه برك بيان. داكوغ اون فا جوست بلونشير يعني سكي بيان في هاد لا روسيت ما تسحقوش بيترا ميم بيدك. عندك ان فوي سامبل سي سوفيزون لارجومون سوفيزون. ما تحقيش باتور ولا بيترا. مي انا جو اتر ان تي بو رابيد باش ما نطولش عليكم تكونش طويله عليكم لا فيديو. دونك سي بون هاد لا تيكستور هاد القوام سي جوست كيل فو. دونك دوكا واش نديرو هذا نخلطوه مع هذاك لو شوكولا اللي كنا ذوبناه اوبارافون خليناه برد شويه صافا. هذا كون فا ميلونجي نخلطوه هاوليك. نخلطوه شويه هكايا ما نموسيوهش كيما لا جينواز. داكوغ الوغ في هاد لا روسيت كيما قلنا نعاود لكم درنا 120 غرام تاع الشوكولا نوار 130 غرام تاع لو بور خلطناهم مع الاول ودرنا دوكا 2 حبات بيض مع 100 غرام تاع السكر. قلت لكم السكر جا قيس هدايا غير صبع باش تكون عندكم اون ايدي. في هاد لا روسيت حنستعملوا 70 غرام 70 غرام تاع لا فارين. 70 غرام تاع لا فارين درتها لكم بالكاس شحال ابوبري سي ابوبري نص كاس. هاوليك 70 غرام سي سا سي نص كاس. دوك ندير لكم ميم بلا كويير باش يجيكم ساهل ابوبري. نخلطوا بيان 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 باسكو غير خلاص تخدموهم نكونوا ديجا بيان سور سخنا الفور تاعنا بري 200 دوغري. ما نقول لكم الطياب تاعهم كيفاه. فوالا وتخليوهم نورمالمون 10 مينوت او فور. فوالا جبت لكم هذه باسكو لا بليبار دو طون الناس عندهم هاد لي كويير. دونك نبداو نخلطوا اون كويير باغ اون كويير باش نشوفوا 70 غرام نورمالمون شاك كويير تدي 20 غرام نقولوا ابوبري نقولوا سي 4 كويير. هكا سي بون. بون هادو مون بو لي فيرسي هادوك تاع الطمينه اللي ما عندهاش هادو ما تقدر ديرهم في هادوك تاع الطمينه. داكوغ سي فيزابل اي سون با شير او اللي ما عندهاش يعني ماشي مشكل. دونك نعمر هادوما للنص ابري تفهموا باسكو دوك نديرهم هادوك لي بونبون اللي قلت لكم عليهم. هنا نحبس شويه هكا سي بون. دوك لي بونبون شوكولا نحطوهم هنايا غابيد
الوغ نخليوهم نورمالمون هي 10 دقائق في الفور. شعلت لهم ابوبري 7 مينوت من التحت، زدت لهم 7 à 8 مينوت ماكس، و 2 مينوت اللي قعدوا شعلت لهم من الفوق باش يطيب لي بيان ويقعد لي هذاك لو كولون ان شاء الله. فوالا البنات، ها طاب لو كولون فوندون شوكولا. هنا يكرم المرء او يهان. دوك نشوفوا اسكو نا ريوسي او با. واو، فوالا هاو لو ريزولتا. فوالا يا البنات جربوها ما تندموش. هاوليك ريغاردي ريغاردي ريغارد. اوه سي كوم ان فولكان كي اون تران دو سيفوندر. شغل هذا بركان راه يطلق في شغل هذاك الماغما تاع الشوكولا. سي بلان دو شوكولا. هاوليك سي دو شوكولا نوار يتخلط مع هذه مشتركه، يعني رحله العشاء المشتركه دومونديت ان تروك او شوكولا. هذاك لوطر غاتو شوكولا سا فا فينير. مي درت هذا باسكو الاخر دوموند بلوس دو تكنيك. هذا نيمبورط كي ما عندهاش ميزان تقدر تديرو. هاوليك قلت لكم يطيب تشعلي 7 مينوت من التحت، اطفي ديري له 2 مينوت من الفوق اي سي بون. غير يدير لك تشوفي دار لك لا كروت الفوقانيه تنحيه من الفوق. داكور. فوالا سي بلان دو شوكولا. شوفوا فوالا سي بلان دو شوكولا. تبقاو على خير البنات. شكرا على المتابعه والى الملتقى ان شاء الله.